بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمع الكريم، يدور حديثنا اليوم بإذن الله حول ظاهرة الخوف من المستقبل، وكيف تعامل معها الإسلام ووضع لها العلاج الذي يجعل الإنسان يعيش في حالة من الراحة والاطمئنان دون خوف مما هو قادم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. إخوة الإسلام، من أكثر المشكلات التي نعاني منها وتؤرق علينا حياتنا وتسبب لنا الكثير من الاضطرابات النفسية مسألة الخوف من المستقبل والقلق من تقلبات الدنيا وأحوالها. نعم، هذه ظاهرة خطيرة يعاني منها معظمنا، فهذا يجمع المال من حلاله وحرامه بحجة تأمين مستقبل أولاده، وهذا أصابه الاكتئاب لأن أسباب الدنيا ضاقت في وجهه ولم تعطه ما يحقق له رغد العيش. معظمنا يعيش حالة من الخوف، والكل يترقب الأيام القادمة ماذا تخبئ لنا. ولا شك أن هذه آفة خطيرة، لأن كل واحد جعل أسباب الدنيا هي المتحكمة فيه، فإن تيسرت له الأسباب فرح ورضي، وإن ضاقت عليه الأسباب جزع وسخط. وهذا خلل إيماني، وعلاجه في 5 كلمات: لا تحزن إن الله معك. نعم، هذه هي الجرعة الدوائية الإيمانية التي تنزل بردا وسلاما على القلوب. الله معك. يجب أن تعلم أن الله عز وجل وإن أمرك بالأخذ بالأسباب، إلا أنه في الوقت نفسه نبهك على أنه هو المتحكم في هذه الأسباب، وهو سبحانه المسيطر على الأمور، وهو سبحانه القاهر فوق عباده. حتى وإن ضاقت عليك الأسباب فعليك بمسبب الأسباب ورب الأرباب. ومن هنا جاءت رسائل الطمأنة من الله عز وجل لخلقه لكي لا تفزعهم أحوال الدنيا وتقلباتها، فتقرأ قوله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. واقرأ قوله تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أخ الإسلام، هل ما زلت قلقا؟ هل ما زلت خائفا؟ كلما خفت انظر إلى أحوال الطير من فوقك واسأل نفسك: من الذي رزقه؟ من الذي أمنه؟ من الذي طمأنه؟ أقبلت في نسمة الفجر الطيور تسكب الألحان عطرا في الزهور، تصنع العش وتسعى في البكور، عيشها في رزق من؟ وهي أيضا صنع من؟ إنه الله القدير. أيها المستمع الكريم، حتى وإن تعطلت أسباب الدنيا فلا تقلق، لأن رب الأسباب موجود. ألا تذكر موقف سيدنا موسى عليه السلام وقد أدركه فرعون وجنوده، وقال أصحاب سيدنا موسى: إنا لمدركون. ماذا قال سيدنا موسى؟ قال: كلا إن معي ربي سيهدين. فماذا كانت النتيجة؟ كانت فرجا من الله القائل: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. أخ الإسلام، لا تحزن إن الله معك، فالله عز وجل هو المدبر،
وهو المسيطر وهو القيوم. وأختم حديثي معك بكلمات رائعة قالها الإمام جعفر الصادق، قال: عجبت لمن يخاف، كيف لا يفزع لقول الله عز وجل: حسبنا الله ونعم الوكيل. فإني سمعت الله عز وجل بعقبها يقول: فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. وعجبت لمن اغتم، كيف لا يفزع لقول الله عز وجل: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فإني سمعت الله عز وجل بعقبها يقول: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.